سأختار ذاك المنزل. وأنا سأختار ذاك. حسناً، أيها سأختار؟ وأنا سأختار ذاك المنزل. سأختار هذا المنزل. إنه مريح جدا. سأستمتع بقيلولتي بعد الظهر من غير إزعاج. نوبي، استيقظ. العملاق؟ إن منزلك جميل وكبير. ما رأيك أن تعطيني إياه؟ وسأعطيك منزلي، موافق؟ هناك منازل كثيرة غيره. أريد منزلا. دورايمون، لقد استولى العملاق الشرير على منزلي وطردني منه. هذا ما كنت أخاف حدوثه يا نوبي. يجب أن يكون هناك رجال أمن. مجموعة خدمة الشعب. أنت قائد الشرطة من أجل حماية المدينة. سيكون فريق الشرطة هذا تحت تصرفك يا نوبي. هل أنت واثق؟ نعم، هيا جرب. وراء دور. حسنا، سأحمي أمن هذه المدينة بنفسي. أرجو لك التوفيق في ذلك. إلى الأمام سير. سونيو، ما الذي تحمله على ظهرك؟ قصص مصورة، أحب قراءة هذه القصص. قلت قصص؟ حسنا، سأخذ هذه القصص إلى مكتبتي. إنها تناسب مكتبتي. أنت كريم، أنا أعرفك. كف عن هذا يا عملاق. كيف تصرخ علي؟ هيا امسك به. أتظن أنني سأخاف من فريق الدمى هذا؟ أبعد هذه الخردة عني وإلا ندمت. هل أنت واثق؟ رأيته بعيني. هذا خطير. سأعتقل كل من يعتدي على ممتلكات الآخرين. أحسنت، هذا رائع يا نوبي. شكرا لك. أليس حلمنا العيش في مدينة يسودها الأمان والعدل؟ ألسنا ممن يحلم بطفولة سعيدة؟ هذا صحيح. نعم صحيح. تحتاج كل دولة جديدة إلى مجلس وزراء ورئيس وزراء كي تسير أمورها على أفضل حال. لذا أفكر أن أكون رئيس الوزراء. ما رأيكم؟ حسنا، لا بأس بذلك. سيكون لنا علم خاص بنا يحمل لوحتي المفضلة باللون الأزرق. حسنا، هذا علمنا، وعليكم أن تهتفوا باسمي الآن. بدأ يستغل منصبه. ماذا سنفعل الآن؟ ليس هناك مانع من الهتاف له. نوبي نوبي نوبي. سأكون حاكما عادلا، وسيكون كل يوم عطلة لدينا، وسأعطي كل مواطن 100 قطعة نقدية لينفقها، وسأقدم الطعام والحلويات والألعاب. من أين ستنفق على مواطنيك؟ كن واقعيا، هذه المدينة للعب. علينا العودة إلى منازلنا كي نتناول الغداء ونكتب واجباتنا المدرسية. هيا. كلامك محبط لأحلامي، لكنه على حق. علينا أن نكتب الوظائف المدرسية أولا. وجدتها. ما الذي تريده؟ تريدني أن أكتب الوظائف؟ نعم، هذا ما أريده، لأنني عينتك وزيرا للتعليم، لذا عليك أن تكتب الوظائف لجميع الأطفال. لكنك لن تستفيد وتتعلم إن لم تكتب تلك الوظائف بنفسك يا نوبي. علينا أن نتعاون لحل الوظائف في مدينتنا. التعاون أمر وهذا أمر آخر. هل تعارض رئيسك؟ اعتقله في الحال. فهمت، سأفعل ما تريد. أنقذت نفسك هكذا. لا أريد لسكان مدينة نوبي أن يقلقوا بشأن الواجبات المدرسية ليعيشوا حياتهم ويستمتعوا باللعب. ولكن ليس لدينا ألعاب في المدينة. وجدتها. ماذا تريد مني؟ عينتك مسؤولا عن الألعاب في المدينة. خذ الأداة المسؤولة عن مضاعفة الأشياء من دورايمون وقم بمضاعفة الألعاب في المدينة. ولما أقوم بهذا؟ من أجل سكان المدينة يا ذكي.
وإن رفضت فهمت، سأفعل ذلك. ماذا سأفعل من أجل الغذاء؟ هاي دورايمون، لماذا تناديني بهذه الطريقة المتعجرفة؟ لقد عينتك وزيرا للزراعة يا دورايمون، فليعمل الجميع بزراعة الأرز. اعملوا بجد، العمل في الزراعة مفيد للمدينة، فإن عملتم بجد ستزدهر المدينة وتتحسن الموارد. ألا ترى أنك تبالغ في هذا قليلا؟ سأعتقل كل من يخالفني. سأخلد إلى النوم قليلا، أقصد سأفكر في مستقبل المدينة لأرى ما المشروعات الجديدة. لم يعد هناك داع للقلق على الغذاء. ثم إن الألعاب تضاعفت وسأجمع مالا كثيرا. أنا رئيس وزراء ناجح، نظمت كل الأمور في المدينة. تذكرت لكي أكون رئيس وزراء. تعال يا دورايمون. ترى ما الذي يريده هذه المرة مني؟ الأمر سهل جدا، اصنع لي تمثالا من البرونز. نوبي أرجوك لا تستغل منصبك. اعتقل دورايمون. كاميرا تمثال البرونز. اختري الوضع المناسب. أين تريد أن أضعه؟ دعني أفكر. في تلك الغابة. أخبرني، هل أعجبك التمثال؟ أجل، أعجبني. عد إلى العمل في حقل الأرز بسرعة. ألم تشكرني؟ لا، حان وقت القيلولة. سونيا، قل كلمة السر. كلمة السر. افتح يا سمسم أبوابك، نحن الأطفال. هيا افتح. ادخل يا صاحب الصوت الحنون. ليس هناك رجال شرطة. هل هناك كاميرات مراقبة؟ لا أظن أن هناك كاميرات. الجميع هنا صحيح؟ اجتمعنا هنا من أجل أمر واحد لا غير، من أجل معاملة نوبي السيئة لنا. ألا توافقونني؟ اهدأوا قليلا، اهدأوا. يأمرنا بالعمل ولا يتعب نفسه بعمل شيء. يقول إنه يعمل، لكن نحن من يعمل في الحقيقة. ويقول إنه يفكر في المستقبل وهو غارق في أحلامه. لو لم يكن هناك رجال شرطة للقنته درسا. من الذي جلب هؤلاء الشرطة الآليين إلى المدينة؟ أنا أتيت بهم. أنت الملوم على ما يحدث لنا الآن. دعونا نفكر في حل لهذه الأمور. اهدأوا من فضلكم. أعلم ما تريدون قوله. أظن أننا متفقون في الرأي، لذلك علينا أن نوحد قوانا للقضاء على الرجال الآليين. هيا! سنلقنهم درسا. أيها النائم. إنه صوت سونيا، ماذا يريد مني؟ متمردون! إن وحدنا قوانا يا شباب فسنقضي على كل الرجال الآليين. كدنا ننتهي منهم. لنلقن نوبي درسا. هيا لنمسك به. لن أدع أحدا من هؤلاء المتمردين يمسك بي. ترى أين اختفى نوبي؟ لا أظن أنه ابتعد كثيرا. لنبحث عنه. سأحفر حفرة أختبئ فيها. يبدو أنها ورقة امتحان. ما هذه الدرجات المتدنية؟ أهلا وسهلا بكم، كيف حالكم يا شباب؟
نوبي، لم يعد أمامك مفر الآن. ما هذا؟ ما الذي يحدث؟ بسرعة فالمكان ينهار. هيا بسرعة بسرعة، اصعد بسرعة يا نوبي. للأسف دمرت مدينتي. مدينة من يا عمري؟ أنا آسف، أظن أنني تجاوزت حدودي قليلا. قلت قليلا؟ في الحقيقة هاي نوبي، ما الورقة التي في يدك؟ إنها ما هذه العلامة؟ ما قصتك مع العلامات المتدنية؟ لماذا لا تدعو؟ يا ربي تلطف بنوبي، وقعت ورقة الامتحان بيد أمي. وجهي أيها الكسول، عليك أن تضاعف جهودك يا نوبي.